ايه هي اكبر غابة استوائية في العالم؟ صح، الامازون. تعرفوا ان في حاجة هي سر حياة الامازون؟ في مكان اسمه منخفض بوديلي في تشاد. المكان ده يا جولديز اكبر مصدر للغبار في العالم. الرياح بتحدث سنويا ما يعادل 27 مليون طن من الغبار ده، وبيمشي الغبار ده في رحلة مرعبة 5000 كيلو متر عبر الأطلنطي عشان في الآخر بينزل على حوض الأمازون. طب اشمعنى التراب ده بالذات؟ المنخفض يا جولديز كان بحيرة بس جفت من آلاف السنين، وغبارها دلوقتي غني بالفوسفات، والمطر في غابات الأمازون بيغسل التربة من السماد، فبيجي الغبار ده من إفريقيا علشان يحافظ على خضار الأمازون. The earth has no borders. الأرض ملهاش حدود. بس كده، ومتنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش أي جديد من حدوتة، واستنونا بإذن الله في الحدوتة الجاية. باي يا جولدز.